السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وعلى خير. Alors في هذا الموسم الصيفي راكم عارفين ناكلوا غير حاجة خفيفة. جبت لكم طبقين خفاف ظراف كامل نعملوهم. المهم انا حبيت نعطيكم طريقتي، ان شاء الله تعجبكم. ادخلوا لكوزينتي نقول لكم مرحبا بكم. نبداو نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Alors هنا عملت لكم تشكشوكه، راكم عارفين كامل الناس تعملها. Alors هنا حبيت نعمل غير كمية صغيرة، المهم نعطيكم طريقتي. هنا كانت عندي شوية تاع البصل، alors عملت صراحة عملت غير شوية ليا parce que انا بناتي ما ياكلوهاش. هنا عملت حبيبه تاع البصل وعملت شوية تاع الطوماطيش والفلفل، شفتو كيش قصيتو هكذا شرائح صغار. C'est mignon خير من هذوك نقصوهم en carré، بنادم يبدل شوية هكذا في الاطباق. Voilà رفدت la cocotte تاعي، انا حبيت نعملها في la cocotte فيسع باش طيب لي. Alors رفدت هذيك البصل، قلت لكم الكمية غير صغيرة، حبه صغيرة. عملتها في شوية تاع الزيت، قعدت نقلي فيها كيما راكم تشوفوا، نقليها غاية الغاية. الا نقليوها غاية باش تمد le goût شباب en même temps تذوب لنا. وهنا تاني قلت لكم حبه تاع طوماطيش نحيت لها القشرة تاعها، قصصتها كيما راكم تشوفوا هكذا des carrés، ونبدا نقلي فيها غاية مع هذاك البصل، نقليها bien comme il faut. وزدت هذاك الفلفل اللي قلت لكم قطعته شرائح. شوفوا كانت عندي شوية احمر وشوية اخضر. Voilà ونقليوهم كيما هكذا ونزيدوا لهم الملاح، فلفل الكحل، فلفل الاحمر. كان اللي يحب يعمل شوية كمون، انا ما نحبش الكمون. Voilà ونبداو نقليو غاية، ومن بعد نزيدو واحد شوية تاع الماء، قد نص كاس تاع الماء، parce que انا كنتم تشوفوا عملت كمية صغيرة، نتوما اذا عملتوا كمية كبيرة ça veut dire تضاعفوا الحجم تاع البصل والطوماطيش والفلفل وهذا. Voilà نعمل غير شوية تاع الماء وبلعت عليها في la cocotte. Voilà كي طابت شوفوا انا نحيتها وعملتها في مقلة صغيرة، قلت لكم عملت petite quantité، وضفت لها حبه تاع البيض. شوفوا هذاك الماء كامل تاع الاخر نشف. Voilà ضفت لها حبه بيض وخلطتها. Alors نتوما تحبوا تعملوا البيض عملوا، ما تحبوش ادو تخليوها غير هكذاك، بصح مع بالبيض تجي بزاف شابه، انا نحبها هكذا بالبيض. Voilà شوفوا جات شابه، جات معسله وبزاف بزاف بنينه. طبق صيفي راكم عارفين تتلف لنا واش نعملو في الفطور هكذا، تعملوا حاجة خفيفة والسلام. Voilà شوفوا كي تجي شابه. وننتقلوا هنا عملت طاجين، عملت بالكفته و la sauce tomate والبيض. Voilà كان يقولوها العجة التونسية. انا هادو الوصفتين كنت عملتهم في انستغرام. هنا في الطاجين تاعي رفدت زوج فصيصات تاع الثوم، قليتهم غاية، قصصتهم قليتهم غاية في الزيت. رفدت معلقه تاع la tomate concentrée تاني نقليوها غاية. كي تقليو la tomate concentrée تجيكم بنينه la sauce، ما تجيكمش حامضه. قليوها غاية الغاية هكذا، ومن بعد نضيفو عليها une tomate تكون râpée ولا deux tomates يكونوا moyennes هكذا، نغابيوهم ونضيفوهم لهداك الثوم والطوماطيش concentrée، ونقليوها غاية هذيك الطوماطيش ثاني باش تجينا بنينه كما راكم تشوفوا. نضيفوا التوابل اللي هي الملح، تفاوه، فلفل الكحل، الفلفل الاحمر. عملت شوية، انا نحب toujours نعمل ندخل كركم في الاطباق تاعي. ونعملوا ثاني الرند، نعملوا les herbes de Provence اللي عندكم، اعشاب العطريه. وهنا ضفت شوية تاع الماء، قرصة تاع السكر كيما شفتوا باش نحيو هذيك l'acidité، وزدت الرند. الرند راكم عارفين يجي بزاف les sauces. ونضيف هنا الكريات تاع الكفتة تاوعي، كريات تاع كفته كنت كورتهم وعملتهم في la sauce تاوعي يطيبوا. Voilà كي طابوا و la sauce تاعي طابت غاية، هنا عملت عليها 3 حبات تاع البيض. نتوما تعملوا على حسب افراد العائلة. Voilà وتأدوا هنا تستبدلوا الكفتة تعملوها بلاصة المركز. وهذه هي، وان شاء الله يكون عجبكم الاطباق تاع اليوم. ما تنسونيش ال j'aime، واللي ما راش مشترك يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كامل جديد نتاعي. ان شاء الله نتلاقاو فيديو واحد اخرى مع وصفات جديدة باذن الله تعالى. خليتكم بخير ومع السلامة. مع السلامة.